السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كاملين لعبنا في الصغر ولعبنا العاب متنوعه وتقريبا نفس الالعاب لعبهم كلشي، وكنلقاو نفس اللعبه كتنتقل من جيل لجيل، وكنا كنوضعوا شروط في هذه الالعاب. اللي كيخسر كاين اللي كيخسر كيخلص الفلوس، كاين اللي كيخسر كنحكموا عليه، وإلا صعبنا اللعبه بزاف كاع اللي خسر كياكل العصا. ولكن ما كنقدوش نفكروا في واحد الحاجه، اللي خسر تخيل معايا الا لعبتي واحد مجموعه ديال العاب شعبيه كنا كنلعبوها في الصغر كاملين، تربح 48 مليار وون، اي ما يعادل 38 مليون دولار امريكي. ولا بلاتي عرفتي شنو غنقولها لك بالدرهم المغربي باش تقد تخيل معايا؟ 35 مليار. اي يا سيدي الا لعبتي البي وربحتي، ولا لعبتي 1 2 3 سولي اللي حنا تنقولوا لها 1 2 3 سكوليت اللي تحرك ياكل الطبولات، تربح 35 مليار. ولكن في سكويد جيم او لعبه الحبار اللي نشوفوا في هذا المسلسل هذا، 1 2 3 سولي اللي تحرك يموت. مسلسل سكويد جيم ولا مسلسل لعبة الحبار، هذا واحد المسلسل كوري فيه الدراما وفيه الإثارة العنيفة. تم العرض ديالو على نتفليكس بتاريخ 17 شتنبر 2021، واليوم كيتربع على قائمة أفضل 10 مسلسلات أكثر مشاهدة في العالم على منصة نتفليكس. الشيء اللي خلاني ندير فيديو على هذا المسلسل هذا وهذه الضجه الواسعه والهضره اللي عليه بزاف على هذا المسلسل هذا. والشيء الثاني هو انني ما عمرني فكرت انني نمشي نقلب على شي عمل كوري ولا شي مسلسل كوري انني نمشي نتفرج فيه. حتى سمعت بهذا سكويد جيم ومشيت نتفرج فيه وعجبني بزاف، وقررت نعرفكم على القصه ديال هذا المسلسل هذا. وحتى اللي باقي ما تفرج فيه ما يخافش، راني ما غاديش نحرق له المسلسل، وانما غادي نعطيه غير واحد الفكره باش نعطيه رغبه اكثر انه يمشي يتفرج في المسلسل. 오징어 게임의 세상 속으로 오신 참가자 여러분 환영합니다. 여러분들은 참가자들과 함께 6가지 게임을 진행하게 됩니다. 이 목숨을 건 게임을 설계하신 분들을 지금 소개해드리겠습니다. مسلسل سكويد جيم فيه 9 الحلقات، كيبدا مع البطل سيونغ اللي كيكبر وكيتزوج وكتزاد عنده واحد البنيته، ولكن تيكون واحد الانسان مهمل هامل مراته وهامل بنته، الشيء اللي غادي يؤدي به للطلاق، وغادي يرجع يعيش مع الام ديالو في واحد البيت صغير. الام ديالو واحد السيده فقيره، الطليقه ديالو غادي تتزوج وغادي تعيش هي وبنتها وراجلها واحد الدار، المهم يسورين بخير عليهم. سيونغ غادي يوقف على العمل ديالو، ما غاديش يبقى خدام وغادي يتبلى بالقمر، وغادي حيت كيولي كيبان له هو الوسيله الوحيده اللي قد يجيب منها الفلوس، لدرجه انه ولا كيسرق الام ديالو مسكينه كيسرق ليها الفلوس وكيمشي يلعب القمر. والاكثر من هذا ولا كيتسلف بزاف باش يلعب القمر، ولا غارق بالديون آلاف الدولارات. والمشكل انه ما عندوش منين يرد هاد الفلوس هادو، حتى كتجيه الفرصه الوحيده اللي هي هاد اللعبه هادي سكويد جيم.
سيونغ ماشي هو الكوري الوحيد اللي عنده هذا المشكل، اللي غارق في الديون وعنده المشاكل، بل آلاف الكوريين اللي عندهم نفس المشكل، غارقين في الديون وعندهم مشاكل بزاف وما عندهمش منين يردوها حتى كتجيهم هذه الفرصة هذه ديال سكويد جيم. وهنا فين غادي تبدا الإثارة، من بعد ما غادي توصلهم بطاقة الدعوة أنهم يجيو يشاركوا في هذه اللعبة هذه، وهذه البطاقة غادي توصل ل 456 مشارك اللي يقدروا يشاركوا في هذه اللعبة، وعندهم قاسم مشترك واحد اللي هو غارقين بالديون ومحتاجين الفلوس. لذلك داروا لهم هذه اللعبة هذه سكويد جيم، اللي هي عبارة على مجموعة ديال اللعب شعبية كانوا كيلعبوها في الصغر ديالهم. يعني غادي اللي يربح فيهم غادي يعطيوه واحد الجائزة مالية تقريبا 48 مليار وون، أي ما يعادل 38 مليار دولار، 35 مليار بالدرهم المغربي. حتى من الاشخاص اللي واقفين على هذه اللعبه هذه، يعني اللي مسيرينها والطريقه اللي كيسيروا بها فيها واحد شويه ديال الرعب، بحيث ان مدير ديال هذه اللعبه هو واحد الشخص غامض ما معرف شكون هو، داير واحد القناع اسود ما كيبانش، والموظفين اللي معاه كاملين لابسين الاحمر وحتى هما دايرين اقنعه سوداء، وكل قناع فيه واحد الرمز، يا اما مثلث ولا مربع ولا دائره. علاش تسمى المسلسل بسكويد جيم او لعبة الحبار؟ لعبة الحبار هي واحد اللعبة شعبية كورية بانت في سنة 1970 وبالضبط في كوريا الجنوبية، ولكن ماشي هو هذا سبب التسمية. سبب التسمية غادي تعرفوه في آخر المسلسل، بحيث في آخر المسلسل كيبين لك الفرق الشاسع ما بين الطبقة الفقيرة والطبقة الغنية، كيبين لك الواقع الكوري، وكيبين لك ان ديك الطبقه الفاحشه الثراء كيفاش ولا عندها الامر عادي، ما بقاتش عندها المتعه في انه يشري شي طوموبيل واعره ولا يشري شي قصر ولا يطلع شي رحله للفضاء ولا يحضر شي يخت، بحيث داك الشيء اي حاجه فكر فيها تيقد يحضرها. ولكن وصلت بهم انهم باش يوصلوا للمتعه ديالهم انهم تكون على حساب ارواح البشر، حساب الطبقه الفقيره. لذلك وضعوا واحد اللعبه فيها مجموعه ديال الالعاب والابطال ديالها هم البشر، وتيبداو يتزايدوا عليهم شكون يموت وشكون يعيش. الشيء الاخر اللي كيبينوا المسلسل او الواقع الاخر هو كيفاش الفلوس كتخليك تنازل على المبادئ ديالك، كتخليك تخون الصديق وكتخليك تغدر وتخليك تقتل كاع، كيفاش انه ما كيبقاش الفرق ما بين هذا قاري ولا هذا متدين ولا هذه امراه ولا هذا راجل ولا هذا شفار ولا هذا قتال، ما كيبقاش الفرق، كلشي كيولي الهدف ديالو هو ياخذ ديك الجائزه الماليه. يعني تنازل على المبادئ ديالك، الا واحد الفئه قليله اللي كتبقى محافظه على المبادئ ديالها، وكيظهر ليه واقيلا بركه الا زدت على هذا الشيء غير بلا ما تفرج في المسلسل واقيلا ياك. 지금한테 덮쳐줄까 니 뒤통수? 떨지마 병신아.